اعتمد البناؤون الرومان على عدة طرق ذكية لرفع الأحجار. أولاً، كانوا يقطعون فتحة رفع خاصة في الحجر، بحيث يكون الجزء الداخلي أوسع قليلاً لتثبيت مجموعة من الأوتاد المعدنية. يثبت مسمار قفل هذه الأوتاد معاً، ويدعم حلقة معدنية للرفع. يساعد وزن الكتلة على إحكام النظام أثناء رفعها. بمجرد وضع الحجر لا حاجة لإعادة تشكيل التجويف، لأنه يغطى فوراً بالكتلة العلوية. استخدمت تقنية أخرى تعتمد على ملاقط معدنية كبيرة. يدخل العمال فك الملاقط في فتحتين مجهزتين مسبقاً على جانبي الحجر. مع رفع الكتلة يجبر وزنها الملاقط على الإحكام أكثر. من خلال وضع فتحات الرفع بشكل استراتيجي ضمن البناؤون، تعليق كل حجر بالزاوية الصحيحة، مما يقلل الحاجة إلى التعديلات أثناء الوضع. لا تزال هذه الفتحات المجهزة مسبقاً ظاهرة في المباني الرومانية حتى اليوم. كان من الممكن أيضاً نقل الكتل الضخمة باستخدام حبال ملفوفة حول نتوءات حجرية صغيرة تركها البناء عمداً. ولرفع هذه الكتل اعتمد الرومان على رافعات مكيفة لكل مهمة. كانت الرافعات ذات العارضة الواحدة تستخدم في المهام الخفيفة، أما النماذج الأكبر ذات قواعد التثبيت فكانت تستخدم في الأحمال الأثقل، بينما وفرت الرافعات ذات العجلات الدوارة قوة الرفع الهائلة اللازمة لرفع أكبر الكتل.